السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة اللي غادي نتكلموا على لا خوف على التحكيم، وين السيد الحاج محمد روراوة يتدخل ويطمئن الجماهير الجزائرية بخصوص التحكيم، وين كشف رئيس الاتحادية الجزائرية لكرة القدم ونائب رئيس الاتحاد العربي حاليا. كي نقول رئيس اتحادية هو شرعي بصح حداد زتشي حطه تاع الماك الهادي ودعلي، وحطه حداد، حطوه ماشي شرعي، فرضوه. على بالكم على بالك كاين اللي راه يدعم في الفساد، يدعم في التزوير، مازالوا الناس تدعمه. انا نشوفوا الناس تدعم وكلش. انا كي نقول الحاج هو شرعي، الحاج فرنسا وخراته، الحاج فرنسا وخراته من عند هاد الماسونيين هذو اللي كانوا حاكمينا، اللي ربي يخلص فيهم في الحباس بعد القصور، رجعوا في السجون. يا مصطفى معزوزي، يا مصطفى معزوزي، دخلك مليح في راسك. بالامس نهار اللي خسرنا مع البنين 1-0 كنت تعاير في جمال بالماضي وتعاير في اللعابه، قلت لهم كنت داو l'entraîneur تاع بارادو واللعابه تاع بارادو نربحوا في البنين. اليوم راك روح قلنا لوتيل تاع تيزي وزو تاع من هذه اللي نقولها لك ونحبس عليك، تقول لهم تاع المخايد، équipe تاع مخايد 2017 نتوما هرستوها. شوف من 2015 من 2014 وانتوما تهرسوا في l'équipe nationale. كان عندكم مشروع يا ولاد الماك، كان عندكم مشروع، كان عندكم مشروع باش تحطموا المعنويات تاع الجزائر. كيما اليوم، كيما قناة كاع لمتكم، قناة النهار لمت كاع زبلها، وجايين باش تتحاماو في الجزائر، جايين ديروا في ضغوطات تاع الجزائر، جايين ديروا ضغوطات. الرجالة تخدم من تحت لتحت، الرجالة تخدم من تحت لتحت، مصلحة الفريق الوطني الجزائري، وانتم قاعدين تعايروا في اللعابه. المخايد شكون هما؟ راه مازالوا غير هما. شكون؟ مازالوا غير هما، وانتم بقيتوا غير انتوما. بصح انتوما درتوا، انتوما راكم دايرين العجارات دروك، بدلتوا الوجه، قلعتوا عندكم زوج وجوه، قلعتوا الوجه تاع العصابة ودرتوا الوجه تاع الحراك الشعبي، درتوا الحراك تاع الحراك الشعبي. اما لا، تحيا الجيش وتحيا المنجل، تحيا الجيش وتحيا المنجل. لا خلي اللي قلبه يدخل له منجل، يدخل ويخرج، يخرج مصارينه direct. وين الحاج محمد راوراوة وين قال لهم لا توجد الكولسه ضد المنتخب الوطني الجزائري. خاطش علاه هذا زاتشي والصحافة وكلش راهم يديروا في الضغوطات، راهم يدخلوا. شوف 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 يا عباد الله، باش نقول لكم شاد الصحافة وهذو القنوات شنو يديروا. l'arbitre غدوه ان شاء الله كو يصفر غير منا يهيجوا الشعب، اللعابه يروح لهم التركيز، يولوا لاهين غير مع l'arbitre. شوف كيفاش لازم تخموا يا جماعة، لازم تخموا يا جماعة، لازم تخموا باش يكون على بالكم. شوف بنقول لكم حسب المعلومة، وغدوه ان شاء الله ما نقول لكمش غدوه ان شاء الله، خاطر النهار تاع partie وكلش، غادي نعطيكم شحال من الصوت تحصلنا على صوت واحد، تحصلنا على صوت واحد. انا دروك جاتني المعلومة، تحصلنا على صوت واحد. على بالكم شا داروا ولا ما بالكمش؟ نعطيكم اليوم البارح قبل ال vote شا داروا. هذا بهلول هو وزاتشي جاو les condors هنا للجزائر، التليفونات تاع كوندور شا داروا؟ ولاو يطبطبوا على الغاشي في الشوامبر ويعطوهم les condors، يقولوا فوتوا علينا بالتليفون. الناس بالدراهم ما سواتشي، هما بالتليفون بغاو كلي شغل رئيس اتحادية تاع les Africains خاصهم كوندور، خاصهم تليفون، ولا يطبطبوا عليهم يعطوهم في التليفونات. والله لا يضحكوا عليهم، والله لا يضحكوا عليهم، باش نقول لكم والله العظيم. ومسؤول اللي كان معاهم، ما والله العظيم لا الناس تضحك عليهم. قال لك بغاو يشرونا ب les condors، وقالوا صورنا 24 but، كاع غلطونا، انا وغلطوني قلت لك 24، صوروا but واحد وب les preuves. غدوه ان شاء الله بالك مع الصباح، ولا لحقت في الليل غادي نديرها لكم السبت الصباح، ندير لكم بالبيان. والرجاله واقفة، اي واقفة على الجزائر. والله العظيم. ونزيد نعطيكم فانيك حاجة واحدة اخرى، والله العظيم جمال بالماضي حرم عليهم l'étage اللي راهم فيه اللعابه، رئيس اتحادية والاعضاء وكلش، حرم عليهم، قالوا ما تطلعوش Coupe d'Afrique. انا جبتها انا واللعابه هذه في طوع، ما كان لا صحافي لا ولا. انا قلت لكم نتحدى ذا كمال مهوي لا يهدر مع اخر، والله لا طردهم، نحلف بقيمة الله طردهم. قالوا ما خاصني حتى واحد، إيه. طردهم كاع، جمال بالماضي طردهم كاع. شنو نقول لكم؟ ما نجمش نقول لكم، نطرطقها لكم ونقول لكم شكون من عند مصطفى بيراف، عيا يعاون فيهم اليوم، عيا يجري معاهم وحمير حمير، لا غالب حمير، عينيهم خرجوا ما يعرفوش، قاعدين في طابله يشوفوا بعضهم بعض. ما اي انتم تاع كولاسه، انتم تاع كولاسه، انتم طيحتوا مستغالين، طيحتوا، تبغيتو قلعتو 4 points الاخرى المقرة، طيحتو تاجنا، انتم تاع كولاسه. انتم عندكم سعداوي يخدم كولاسه، عندكم مدور يخدم كولاسه، ها ولا كولاسه غير هنا مع الصغار، مع المستغالين، مع تاجنات كولاسه، مع الجاية، مع تلمسان كولاسه، غير مع كولاسه كيما كولاسه تاع الدراري الصغار. كولاسه في l'Afrique وروح وليتو كي الذيوبه، عينيكم كاع خرجوا. والله ما لي طالكم، نبهدلكم انايا، انا نبهدلكم، انا نبهدلكم، انا نكشفكم، انا ما نطلقكمش، انا ما غاديش نطلقكم، انا ما نطلقكمش، انا ما لعبتش Coupe du monde 2018، نقعدكم، انا غادي نقعدكم. زدتي وجماعته وقناة النهار وجماعتها، نقعدكم يا رب، نقعدكم كاس زعاقه. غادي ان شاء الله بربي ندو Coupe d'Afrique، والهضره تشوف كي دايرة غادي ان شاء الله بربي. وين الحاج السيد الحاج محمد روراوة بانه وين قال لهم بانه لا توجد كولاسه ضد المنتخب الوطني، وين راهم يحوسوا هذو، راهم يحوسوا يديروا ضغوطات على اللعابه ويحوسوا يهيجوا الشعب. غدوه ان شاء الله l'arbitre يجي يطرد الشعب، راه مشري، يتخلط، يحوسوا عليها تتخلط، يحوسوا اللعابه يخرجوا معقولهم كاع صوالح. علاه جمال بالماضي طردهم اليوم، قالوا ما نقبل حتى واحد يدخل عندهم، هيا كاع برا عليا، والله العظيم واحد ما طلعش عندهم، والله واحد رئيس اتحادية ما يطلعش عند اللعابه ويجي الدور عند والو، قال لهم والو، هي قاعد قال شي، قال لهم Coupe d'Afrique انا نجيبها انا واللعابه، ما خاصنيش نتوما zéro. خاطر على جمال بالماضي على بالو بلي الرجالة شكون اللي تخدم، كيفاش هم يقيدوا فيها، اش دير، اش كاين، اش كاين، اش كاين، عارف شكون، عارف جمال بالماضي. كيما واحد قال لي لا الدبلوم جابه له من مصر الحاج نهار اللي الهادي ودع عليه طرد منا جمال بالماضي وطرد كيسموه المشروع اللي كان دايرة الحاج كان داير مشروع جمال بالماضي بوقره عنتر يحيى في التسيير manager زياني، كان داير مشروع، راه داير مشروع، راه فيها مشروع كبير الحاجة دايرة. وهذو اللي غادي يجوا عقلوا شاني نقول لكم، عقلوا علاش راني نقول لكم المشروع تاع الحاج مازال محطوط الملف عند هذا زتشي، بصح دسوه وطردوا جمال بالماضي. الحاج جاب له الدبلوم الاول جابه له من مصر، والزاوج الكبير جابه له من الاخر من السودان، كيما دار بوقره فانيك، عاون بوقره باش يكون على بالكم. دي انايا معزوزي كان يظل يضرب في الشتاء كاع خشين، كل حلوف داير هاك الحلوف يضرب للشتاء، الواحد داير هاك الشارلو الحداد. كنت تشيت انت الماجر، كنت تقول له مسيو ماجر مسيو ماجر، وتدافع على ماجر وتدافع على زاتشي، ما نعقلولكش. اليوم راك راجل، الشعب ردكم رجاله، كاع تقعدوا نساء كيما قلعتوا نساء تقعدوا نساء، خدمتكم باينة، كاع بتحوسوا تلزوا المنجل، المنجل يعرفكم، المنجل يعرفكم. وبابور نوح يربد غير ولاد الحلال، ولاد الحرام كاع ما يربدهمش. دخلكم ولا بيريساكم وين الحاج كاع طيحكم في البارد. انا نقول لكم الشعب وين الحاكم الكاميروني وين قال لهم من افضل حكام في قارة وعلينا لا نحكم عليه قبل المباراة. واضاف روراوة لا اعتقد ان هناك كولسه ضد المنتخب الجزائري، وتعيين هذا الحكم اعتقد انه قرار وين قرار زعما سليم. وتبع على التركيز، وين قال لهم يجب التركيز في الملعب وعلى المنافس وتحقيق الكأس وجلبها للجزائر. هذا هو السي الحاج اللي ضلوا تهضروا فيه. حنايا انا راني نهضر على الحاج، والله بالك كاع الحاج ما يعرفنيش، انا نعرفه بصح هو بالك ما يسمعش بيا، بصح الحقيقة نهضروها، الحق نهضروه، malgré تعايروا وديروا، بصح نهضر حتى يبان الحق، ما نوليش marche arrière و jamais نولي marche arrière، القدام برك، القدام برك، ما نوليش marche arrière، وما يخوفني حتى واحد فيكم، واحد ما يخوفنيش فيكم، واحد فيكم ما يخوفنيش، وكيما تبغوا هراوه، حبس، موت، رانا هنايا. وتحيا الجزائر.